اليوم كنتواجدوا في هذا المؤتمر ديال الطماطم، ومؤتمر اللي كنشاركوا فيه السنة الثالثة على التوالي لتقديم اصناف جديدة ديال الطماطم، مقاومات جديدة باش نعاونوا الفلاح باش يخدم مرتاح، تكون وفرة ديال الانتاج للمستهلك الاخير في السوق. وكاين اشكال جديدة، كاين الوان جديدة اللي développés، اللي تم التطوير ديالهم في دول اخرى، وهذا العام غندخلوهم المغرب باش نشوفوا كيفاش غيكون الانتاج ديالهم في المغرب وكيفاش غيتعاطى معاهم الفلاح المغربي. مثال، كاينه هاد tomate Sweet Lum، هذه الطوماط اللي ديال اللون ديالها اسود، اللي فيها plus d'anthocyanes، اللي كيعاون comme antioxydant بالنسبة للصحة ديال الناس، ياك. هاد la variété، هاد الصنف، كنا طورناه في دول اخرى ككندا، استراليا، فرنسا، اسبانيا، ومؤخرا ببلجيكا وهولندا.